احكي مع امك. ماما انا صاير طولان. لا طولان شبر. طولان شبر. ايه شو سويت هلا قبل شوي؟ تحممت معك. ايه وغير لا تتحرك. تحممت شو؟ تحممت شو؟ تحممت؟ واكلت شو؟ كنتاكي. ايه ومبسوط عنا؟ ايه. حدا عم يضايقك؟ لا. يلا اعطيها بوسه لامك صحيح من زمان. ولتيتي نزاهة. بوسه للكل. لا كل واحد لوحده. هاي بوسه للكل. ولمين كمان؟ لابو صفوان. بوسه للكل، بوسه واحده للكل. للكل يعني كل واحد بياخذ منها شقفه. ايه. قول لهم عم روح على الشغل احيانا. عم بروح على الشغل احيانا. بس اليوم جو رطوبه كتير كان جو، عشان هيك ما رحت. ايه. وبعد بكره حروح. ايه. ولا الا لامك مشتاق لها ولا لا؟ مشتاق مشتاق. مشتاق كتير لماما. كتير لماما. ايه. أوه. كيف بابا معك؟ عم يحبك بابا؟ ايه. كتير بسايرك؟ وديك على الجمعية؟ لا انت اللي بتوديني. بدك شي؟ ناقصك شي ما بجيب لك؟ لا. لما بفوتك على الجمعية شو بتنقي اللي بدك اياه؟ واختك كمان؟ مش مرام احيانا ما بتيجي. ايه. يلا مبسوط؟ يلا اعطيها بوسه للجميع قبل ما تروح. هاي بوسة. الا هلا بدي احكي معك. هلا بدي احكي معك. Bye.